واش فهمتي؟ ودرتو فيهم الجعره صاحبي. انت باقي ما بديناش 4400. لا لا، خرجوا خرجوا، الله يرحمكم وين خرجوا. راه جبتوا الناس صداع معايا بهاد الله صاحبي، مصيبة كحلة. عرفتي درتو ليهم؟ راه قال لي ما عمرو هضر بغى يهضر، وقال لي ما كانش نيتو يدوي دوا، او منين دوا جاب العيب. عرفتي شنو؟ ترى نوضتو فيهم السحر، راكم نوضتو فيهم العافية، راكم نوضتو فيهم l'essence مع العافية وتفرقعوا. لا حول ولا قوة الا بالله. كلشي ولا بغى يهضر، كلشي ولا بغى يتكلم، كلشي ولا عالم، كلشي ولا بغى يدعي، كلشي ولا بغى يغير المنكر. فيك انتو قبل ما يكون الفقيه الشياطين. المنكر ديما كاين، قبل ما كاع ما يكون الفقيه كان المنكر، ما كنتوش تغيروه. بان لكم دابا الفقيه هو المنكر، خليتوا المنكر اللي كاين في داكشي اللي كنشوفو في عينينا، يا من اجرام، يا من فساد، يا من زنا المحارم، يا من قمار، يا من يا من يا من يا من يا من يا من، خليتوا كلشي وجيتوا عند الفقيه باش تعرفكم جعتوا جعتوا جعتوا. بغيتو تاكلوا شوية من الادسنس، جعتوا. ايوا كل شوية كل، ماشي مشكل. انا شوف، انا والله الا قلبي حنين بالله. شوف انا والله ما تلقى معايا، ترى انا الزمر، انا راه حنين. انا شتي انت عيرتي وسبيتي وما خليتي ما تقول باش تطلع الفلوس على ظهري، انا على الاقل ما نسبكش. انا على الاقل التربية اللي ربوني عليها والدي الله يكثر خيرهم، ربوني ما نسب حد وما نعير حد وما نتهم حد وما نحط البهتان على حد، لان اليوم راه الدنيا راه فايته. ولكن عندما تلتقي الخصوم لهيه عند الله، قل هاتوا برهانكم ان كنتم صادقين، قل هاتوا برهانكم ان كنتم صادقين. الدنيا راها فايته، سعداتك فعل الخير، ولكن ملي نمشيو لهيه هذيك الساعات تجيب داك الشيء كاع اللي عندك. اقرا كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. ديك الساعات تما لهيه كلها ويجيب علاش كنتي كدوي وعلاش كنتي كتكلم. ديك الساعات نتهضروا نتهاردوا تما لهيه نتهاردوا. اما هنا خذوا راحتكم. انا على الاقل نبغي نوضح لكم، انا عمركم تشوفوني كنجاوب شي واحد، عمركم تشوفوني كنجاوب شي واحد ولا كنهضر في شي واحد ولا كندوي في شي واحد ولا ندير فيديو باش نطلع على شي. لا، ما نسبكش ما نعايركش، نقدر نضحك معاك، نقدر مثلا نقول في كلمة زوينة، ولكن باش نسبك ونعايرك ونسب لك والديك. وكنا كنقولوا شي دبان، شي دبان كان كيقجقج، راك عارفين الدبان كان كيقجقج غير على راكم عارفين الدبان فين كيقجقج. دابا ولا شي دبان غليظ ثاني، دابا راه خرج شي دبان غليظ هذا النهار هذا، صيفطوا لي واحد الدبان غليظ حتى هو ولا يهضر. واحد الدبان غليظ حتى هو ولا يهضر هاد العشية. اييه الله العظيم بالله، ولا اله الا الله محمد رسول الله. الله يهدي الامة، والله يهدي الشباب، والله يهدي الناس، يعني انهم ما يبقاوش يسبوا عباد الله ويهضروا في عباد الله ويتكوا اعراض الناس. راه هادشي عيب. بغيتي تطلع، طلع بحوايج ديالك، طلع بحوايج ديالك، ما تطلعش بالسبان ديال الناس، تسب عباد الله وتعير تهتك الاسرار ديالهم. شومه مصيبة كحلة ولا تخرج حتى من واحد، استغفر الله العلي العظيم، لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم راكم عارفين نتوما وداكم سميتو عليه، والله العظيم زعما ما انا صراحة لا اله الا الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. واحد راه كان يطلع معاهم في البرنامج ديال الزواج، واحد داير فيديو عليا، كان هو كيزكي البرنامج ديال الزواج، وكان كيطلع مع واحد صاحبي بلا ما نجبدوا الاسماء، وكان كيطلع معاه وكيدير البرنامج ديال الزواج، وما صدقتليش، ما نجحتليش، ما صدقتليش وما نجحتليش. وناض تا هو داير عليه فيديو قال لهم هذا البرنامج لا يليق بكذا وإنما وحتى وكذلك، ولقد رأينا أن الأخ فقيه لقد نجح ونجح نجاحا باهرا، وبالتالي خصنا نخرجوا نجبدوا عصاينا ونجبدوا سلاحنا ونبداو نضربوا فيه، حيت هادشي ماشي معقول. كيفاش حنا ما نجحش لينا وانت ينجح ليك؟ علاش حنا ماشي زعما، فهمتي؟ حنا ماشي زعما فهمت، حنا ماشي زعما واش فهمتي؟ يعني كيفاش تنجح لك وحنا ما نجحش لينا؟ وكان زعما كان يزكي البرنامج وكان يطلع مع السيد. فهمتي اش نقول لك؟ انا بعدا حاجة وحده نوصلها لك واسمع هذه، انا عمري نهضر فيك وعمري نجبد ماضيك، رغم ان ماضيك كحل، ماضيك اسود، ولا اتكلم فيك ولا اقدح فيك ولا اقدح في دينك ولا اشكك في ايمانك، لانني انا مربي والحمد لله. عاهدنا الناس ديال الخير والناس المحدثين والناس ديال الفتوى، الناس اللي كيفتيو، والناس يعني الدعاة، بنقولوا حنا الدعاة الذي يعني الدعاة ديالنا وكذا، نحسبوهم من وحطينا انهم تا بغاو يتكلموا لا يتكلمون امام الملأ، وانتم تعلمون ان النصيحة لها ادبيتها ولها يعني وقتها ولها مكانها، يعني فما نخرجوش متلبسين بثوب النصيحة، حنا غير باش نبردوا على ريوسنا من الداخل. ولهذا الله يهدي العباد. انا اقل شيء ما اقوله هو انه انا ما عمري غنقابلكم بالمثل، وعمرك كتلقاني كنشكك فيك ولا في ايمانك ولا في دينك، لان تربيتي لا تسمح لي بذلك، ولا نخرج نهضر فيك بغية المرقه الزرقالاف. ها باش يجيني ال AdSense الماني نسد نهضر فيك ونتكلم فيك. لا لا لا، انا لست متربيا على هذا النهج وعلى هذه الطريقة، الحمد لله لا اقابل بالمثل، ولكن الله تعالى هو اللي غياخذ لي حقي منكم جميعا جميعا باذن الله عز وجل. اما انا ساظل هكذا شامخا صامدا في هذا البرنامج، صامدا شامخا في هذا البرنامج، وباذن الله عز وجل غنبقاو دائما في هذا البرنامج. والحمد لله هذا البرنامج ديال الزواج عرى لي على الواقع ديال شحال من واحد، بين لي العدو من الصديق، بين لي ولد الناس من ولد الناس، بين لي ولد الناس من ولد الناس. صراحة بين لي اللي كيبغيك من اللي كيكرهك. وفعلا عرى على الواقع ديال الناس كنت احسبهم من واحد الطينه، ولكن هذا البرنامج عرى لهم على الواقع ديالهم، بين مدى الحقد ديالهم، بين مدى الحسد ديالهم، بين مدى الحقد ديالهم لهذا العبد الضعيف. والا هذا العبد الضعيف راه كان يقرأ القرآن ولا زلت أقرأ القرآن ولا زلت أدعو إلى الله تعالى. ما عمرك تكلمتي، عمرك دويتي، والحمد لله شاركت في مسابقات عالمية، جبت الحمد لله وشرفت بلادي وشرفت الحمد لله. علاش ما عمرك تكلمتي؟ علاش ما عمرك دويتي؟ ولا ما غنجيبش لك ال AdSense، ديك الساعات ما كيعرفونيش بزاف الناس، ولكن دابا ارى اللي دار البرنامج ونجح ليه، ارى نجبد العصا ديالي ونبدا نعطيه باش تاني في راس الشهر ندخل واحد البركة. وهذيك الفلوس ديال السي فلان منين تدخلك ما تاكلهاش انت، عطيها صدق، عطيها للناس اللي محتاجين. هذه امانه في حقك، انا كنقولها لك، عطيوها للناس اللي محتاجين يتنعموا منها ويستافدوا منها. عندكم تاكلوها نتوما، راه غادي تاكلوا غير السحت. هذا هو اللي كاين. الدراري اشتكم نعسوا، ما جبتوش لنا المليون تكبيسه.